سلام بنات، غنطلقاو فيديو جديد هذا النهار. هذا موضوع شحال هادي نتوما كطلبوني عليه. دابا كنحاول ندير لي فيديو اللي كيعجبوكم. الموضوع ديالنا نتاع هذا النهار غتكونوا بحال اللي شفتيوه في لو تيتر، هي التربيه ديال الاطفال، ليدوكاسيون دي زانفون. غندير واحد بين قوسين، اوكي بين قوسين، شفتوا الغوتو ايكران لا روب ديالي مطبعه من هنايا مي جو مون فو. المهم ما تشوفوش فيها. بين قوسين كلها بحال تنقولوا كلها كيربي ولادو كيف ما بغا، وكلها كيدفن با كيف بغا. دونك هادشي اللي كنقولوا انا سي اللي انا كنديرو، ما كنقولكمش نتوما اللي كنقولكمش نتوما خاصكم ديروه، وما كنقولكمش داكشي اللي نتوما كديروه ماشي هو هذاك. المهم كلها كيفاش كلها والرؤيه ديالو لا فيزيون دي شوز كيفاش عندنا مختلفه من واحد لواحد، من بيرسوناليتي لبيرسوناليتي، من هدف لهدف، لان كلها والهدف ديالو في الحياه. الو انا غنشارك معكم التجربه ديالي المتواضعه. حيت بنتي يلاه مازال عندها 6 سنين ومالك تبارك الله عندها عام. دونك شوفوا، ترابي في المغرب شكل، وحنا اللي ساكنين على برا شكل اخر. ايش بو فو دير كو اصعب لا بلو ديفيسيل هي تربي بناتك ولادك ولا بناتك. انكور سي انكور بلو ديفيسيل جو تروف. يعني صراحه هاد الوقت هادي ما بقى لا بنت لا ولد ولا كلشي ديفيسيل تربيهم في بلاد على برا. بلاد لي تروك الاساسيين زعما لي بلو بازيك اللي هو الاسلام ديننا، انك حتى هو خاصك توريه لهم. في المغرب شي حاجه عاديه صافي، كيقراو التربيه الاسلاميه في ليكول، كيحفظوا القران وداكشي في المدرسه، كيتعلموا العربيه في المدرسه، هي شي حاجه سهله. كتولي هنايا خاصك هاد الحوايج هادو تقاتل عليهم باش تعلمهم لهم، لانهم كنعيشوا في واحد المجتمع اللي كلشي كيهضر بالفرنسي، اللي دايرين بيه كلهم دي كريتيان. المهم بزاف نتاع المحرمات، كتكون عايش في بلاد عامر بالمحرمات. وانتر بارونتيز حاجه واحده اخرى، ملي كنت في تركيا ديرنييرمون في اسطنبول جي ادوري. شنو عجبني فيها؟ قلت مع راسي نهار اللي نبغي نخرج من بلجيكا انا ما كنفكرش صراحه نرجع للمغرب هكاك، حيت انا صراحه من الشكل اللي ما نكرهش نكون بشنطتي وكل نوبه جالسه في بلاد. مي بون ملي كيكون عندك الدراري ما يمكنلكش تبقى تسافر بهم تبدل من بلاد من نوبه من نوبه على نوبه. مي من الشكل اللي كنقول عرفت ملي كنت في اسطنبول قلت مع راسي سي البلاد اللي نبغي نعيش فيها، تركيا سي المدينه اللي نبغي نعيش فيها، لان او ميم طون تو في لا في ا لوروبيان، سيتادير تيقار لا سيكوريتي، تيقار ا لوروبيان، زعما تيقار ماشي زعما شنو غاديري. ملي كتكوني خارجه في الزنقه ما كاين اللي غايشوف فيك، اللي غايتصل عليك، اللي غاديك حتى شي حاجه. مهم تيقار، و او ميم طون وانتي خارجه وانتي ديك التيقار وانتي ترونكيل تلبسي شنو ما بغيتي هذاك، وانتي كتسمعي ديك الاذان ديال الصلاه. اي فريمون سي ان تروك اللي كي تو مونك. عرفتي كنت كنسمعها في تركيا كتفرح، شي حاجه اللي مبدله. اذا قلت لكم نتوما عندكم الزهر في هذه الحاجه هذه، لانه ديجا القضيه نتاع الاسلام وداك الشيء المهم كتانكولكا من الصغر، ماشي شي حاجه اللي صعيبه. حنا هنايا فريمون كتحاول، ماشي كتحاول مي كيخصك ديرها. سي كتبدا كتعلمهم ملي تكونوا صغار. شوف باختصار خاصك تربي ولادك التربيه ان فيت كنربيها بحال اللي انا رباتني ماما. باختصار كيف ما رباونا والدينا لي تروك اللي علمونا عليهم كنحاول حتى انا نعلمهم لبناتي. القران كنحفظ لها القران، هادشي راه كنت قلت لكم شحال هادي. انا كنت كنحفظوا لها بي زعما بوحدي في الصباح ملي تكون موصلها ليكول، كنبقى كنقول لها كنحفظوا الايات ايه بايه باش حنا حفظنا السورات الصغار. العربيه دابا كتقرا العربيه دونك كتحاول تكتب بالعربيه، كتكتب سميتها بالعربيه، كتقول لك انا مسلمه، مون بروفيت سي محمد. مي بون كتقرا العربيه بالفرنسي. مون بروفيت سي محمد عليه الصلاه والسلام. المهم كتعرف مولي وخسر القران وداكشي كامل. مي المهم شي انا ماما ملي كتجي عندي كتقول لي ماما الترابي صعاب وتربيو ولادكم هنايا صعاب، وسورتو باش يشدوا في دينهم سي انكور تري ديفيسيل. ملي كنكونوا خارجين باغ اكزومبل بالنسبه للماكله سي انكور بلو ديفيسيل في الماكله. سكو جو في انا بحال دابا ديك النوبه سولاتني ماما قالت لي سي كوا لو بور. المهم ملي كنمشي سوبر مارشي كنوريها. انا صراحه غنتبلوكا مع هاد الطبعه هادي.
المهم اللي ما شافاش قلتها له قولها لي باش انا ما نبقاش نفضح راسي دائما. دونك قلت لكم ملي كنمشي سوبر مارشي كنوريها تنقول لها فوالا هذا سي دي لاردون سي دو بودان هذاك المهم سي دي تروك اللي انت لا تو بو با لي مونجي باسكو تو مسلمان حنا اون مونج با الكوشون. شوفوا شي واخا صغيره ابارتير دو 2 ans 3 ans الدراري كيبداو كيفهموا ديك الساعات فسروا لهم ديك الساعات ما تخليوش شي حاجه طابو ولا ما عرفت فسروا لهم هذه ما يمكنلكش تاكلها وديك الشيء. ومن الاول يكونوا عارفين ماشي تقول وصافي دابا صغيره ما عارفاش وشويه ملي غادي تكبر ديك الساعات اوكي غادي ديك الساعات غنزولوا لها. لا من الاول انتردي tu peux pas manger parce que tu es musulman tu peux pas le faire point barre صافي نقطه وشدات ما دابا. دونك بحال اللي قلت لكم هاد النقطه هذه عندكم نتوما ديجا مقاده. وهذا هو لو تروك اللي كيخلعني ما ماشيش نقول لكم انا على الترابي تكون كدير البساله وديك الشيء حيت داكشي تو بو جيري يمكن لك صافي بنتك غتعرفي غتربيها غتقولي لها نو نو وي وي وهذا. وانا جو سوي لو جونغ تري سيفير فريمون تري سيفير سيفير في التربيه ديالي مع بناتي. بون مالك راني مازال كنضحك لها وشوف الثاني راه ماشي بحال الاول. هادشي مسكينه ايناس راه هذيك شوف انا باختصار عاوتاني غنقول لكم انا نقول جو بريفير يقولوا على بنتي الله يرحم لي ربا ولا يقولوا الله ينعل لي ربا. دونك انا بنتي خاصها ملي تمشي عند الناس تبقى جالسه ماشي من ديك الدراري اللي كينقزوا ولا تبقى تهز الكاطو ولا داكشي جو ديتيست انا داكشي. دونك فريمون خاص بنتي تكون جالسه مقاده وكلشي يقول الله يرحم لي رباها وما يقولش الله ينعل لي رباها. دونك عاوتاني حتى هادو سي دي تروك اللي كيسانكلكاو من الصغر. دونك الناس ملي كانت صغيره ما عمرها ما تلعب بالماكله ما عمرها ما تلوح مالك مازال كنتقاتل معها في هذه القضيه هذه. شنو كنت كندير لها ملي كانت صغيره سي في الدار باغ اكزومبل في الدار ديك لي ديكوراسيون لي بيبلو وديك الشيء ما كنتش كنجي كنقبط وكنزول وكنخبع لها وزعما صافي الدراري كيهرسوا وديك الشيء غادي غير صافي بوغ ايفيتي. ما كاينش بوغ ايفيتي تو دوا اكسبليكي باش ما توقعش الحاجه ماشي شي تقبطو تخبعها عليك. اللي كنقولوا راه كل ممنوعين محبوب ولا ما نعرف شي حاجه بحال هكا. المهم تو سكي انتردي البنات عندي مشكل في التعبير هذا النهار باختصار. المهم الحاجه اللي كتمنع علينا هي اللي كنبغيو نديروها الوغ نو حتى على حدها قولها فوالا تو توشي تو بو توشي هانتينا شوف هذه سي كوا داكشي وصافي ما تعاودش تقيسها. مي عاوتاني غنقول لكم هادشي سا ديبون دان اونفون ا لوتر. كاينين الدراري اللي تو بو لي جيري كوم سا بحال دابا انا هادشي هذا اللي قلت لكم عليه درتو مع مالك عقلتي على لا فيديو تور دو صالون السوينيه اللي فوق السوينيه اللي فوق الطبله ديال الصالون تهرسات كامله مشات. ايناس جافي با سو بروبليم كنخلي حداها وما كتقيش كنفسر لها انه ما خاصكش تقيس وما خاصكش دير هذا. مالك خليتها قلت غادي نتبع لا ميم شوز مي داكشي اللي بيبلو داكشي اللي شيت كامل ميزون دي موند مزاغا في خبري كان مشى. الحاجه الثانيه في ليدوكاسيون سي نتوما اللي كتربيو ولادكم ماشي هما اللي كيربيوكم. تا بدي تقول لها الحاجه ما بغيتهاش تقبط البنت وتبقى طيح في الارض وبقى تحربل وبقى تبكي خليها تبكي. بغات تبكي خليها سيري وخليها ما ديرهاش فيها. لي بونيسيون ما كنقولش انه ضربي. انا صراحه بلا ما نكذب انا كنت كنقرص فريمون ديك بحال اللي كتقول ما غومي الله يرحمها ديك القرصه في الجدر ديال الفخذ اللي كنقرص واحد القريصه اللي كتقصح مي ماشي غنجي غنقبط غنضرب تصرفيقه ولا جو سي با كوا. نو كنقرص باش كتعرف انه ما خاصهاش دير وصا ما كنديرهاش بزاف مي كنخلعها بهذيك ها انا غادي ندير. وحاجه واحده اخرى كنت علمتها انني كنحسب حتى 3 نقول لها انا جوسكا 3 الا ما دارتي ديك الحاجه جوسكا 3 غاتو. اي دونك سوا غتكون عندها ديك القريصه اللي هذيك في لي كا اكستريم سينو لو كوين راه مني بدات مال ايناس كتوقف وكنديرها في لو كوين. بون دابا ما بقاش كدير في لو كوين مي غتشوفوا في لا فيديو ديالي الاولى ما فيديو دو بارفان كانت هزات البارفان وهرساتو وكنت حطيتها في لو كوين. اي دونك هذه سي اون سورت دو بونيسيون باش يعرفوا راسهم انهم ماشي اي حاجه بغاوها غياخذوها. يا دي ريغل دون لا في سي لا في زعما الي كادناسي ولا حنا اون لور كادناس لا في ماشي اي حاجه بغاوها يديروها. شنو اخر حاجه واحده اخرى واللي هي جد مهمه في التربيه نتاع الدراري واللي كتخليهم انهم يكون عندهم واحد الثقه في النفس. فو لي زونكوراجي شنو ما دار طاح قول له برافو. انا جي اوغور انهم اللي ولادهم كيطيحوا كيغوتوا عليهم. وقت انا صراحه شنو باش كنغوت لان انا با في اتونسيون الو دو فير اتونسيون مي ما تغوتوش عليهم شي تغويته مي قبطوهم فسروا لهم ما خاصهمش يديروا هكا. ما تغوتوش عليهم حدا الناس
دارت شي حاجه قولها اجي كالمومون بشويه، لان ديجا ديك حدا الناس ديك كتهبط لهم الثقه من راسو. الو ايماجينتي هذا الوليد ولا هذا البنيته اللي فوق ما يدير شي حاجه قبطو وصبنو حدا هذاك، نو غيفقد الثقه في راسو. ما تغوتوش عليهم حدا الناس. اي بور لو بتي تروك اللي داروه bravo, t'as bien fait, je suis fière de toi, c'est ce qu'il faut faire, t'es ma grande fille. وسمحوا لي غنهضر بالفرنسي بزاف في هذا الفيديو هادي حيت هكا كنهضر مع بنتي. مي حاولوا تبينوا لها انه داكشي اللي دارت شي حاجه زوينه، باش هي ديجا هي غتبغي تزيد تعطي، غتبغي تزيد. بحال دابا انا ايناس فوق ما كتهبط من الصباح في الصباح كتهبط لي معاها لاكوش والبيبرون تاع مالا، كتقول لي ماما ريغاردها انا جبت لك لاكوش وجبت لك البيبرون. كل صباح تنقول لها برافو حبيبه سي بيان، انت فكرتي فيها وانا ما فكرتيش فيها. سا سيغا سا لي غروند سور، سا سيغا سا دافوار اون غروند في لا ميزون. المهم كتحاول تكبر لها في المعنويات ديالها باش هي تحس براسها انها دايره شي حاجه. وسورتو ملي يكون عندك عاوتاني ان دوزيام اونفون باش ايفيتي ديك الغيره ما بيناتهم. كبر بيه ولا كبر بها، خليه يبينو دائما هو الكبير. ماشي انت دائما الكبير، انت الكبير غتسمع في حقك، مي انت الكبير، انت اللي tu vas prendre soin، انت اللي غادي تهتم بخاك ولا بختك. باغ اكزومبل انا كطيح مالك، كتكون هذه غتوقف وغطيح وكتبكي، تنقول لها حبيبه سير عند مالك فوالا كونسولي، دير لها دي بيزو دي كالان، قول لها جو سوي افيك توا. شوف هادشي سي من الصغر، دابا حنا كنعلمو من الصغر، مي لي تروك اللي حنا كنعلموهم في الصغر هما اللي غادي يكبروا عليهم. غادي تعلم ديك الخوت على المحنه وعلى انهم يتقاسموا، هذاك غادي يكبروا على هكاك، فهمتي؟ لانه في التالي في الدنيا شنو كيبقى لك؟ تيبقى لك خوتك والديك بيان سور، ولكن مهم خوتك اللي كتبارطاجي معاهم بزاف نتاع بزاف ديال الحاجات. وحده اخرى وهادشي اللي نقولها ما شاء الله منها تكبر تزيار بزاف، ديك تقج ديك ولدك ولا تقج بنتك امام الولاد. راه ما كيتقجوش بزاف من البنات اللي كنقجوهم، لانها عندك دير هادي عندك دير هادي. بنتك خاصها تكون صاحبتك، خاصها فريمون. شوفي راهي شكون اللي غادي يبغي لها الخير اكثر منك نتيا، فهمتي؟ راه الوغ حنا كاملين عارفين. دابا انا كنقول الله اعلم زعما يمكن ديك الساعات بنتي ملي غتكبر ولا شي حاجه كاملين عارفين في لادوليسونس وداكشي. المهم كيكونوا عندنا دي مهم. دونك جو بريفير انه بنتي تكون صاحبتي اللي تعاود لي ونصحها، كو بنتي تكون مخلوعه مني وما تبغيش تقول لي، وديك الساعات الله يسر كيوقعوا الحوايج الخايبين. دونك فريمون بنتك صاحبتك في السريره، كلشي في السريره. بحال دابا انا ايناس ديك النهار هكاك زعما ان امورو، كون عارفين في ليكول اي تو توت مي كوبين ايزون تروفي ان امورو اي تو. قلت لها شوف ايكوت حبيبه، قلت لها انتينا قلت احنا اون مسلمون، قلت لها افوار ان امورو اي مانجي لو بور سي با بوسيبل. قلت لها افوار ان امورو سي كوم مانجي لو بور، قلت لها تو بو با فير. واخا صراحه جو سي با هاد المهم هذا كومباريزون اللي درتو صالحه ولا ما صالحاش، مي عارفه ان باغ اكزومبل في ديك النهار غتكونش انا جو سوي اليرجيك او بور. بقينا كنضحكوا قلنا على تو لي مسلمون سون اليرجيك او بور، مي ديك الحاجه صافي محظوره ما يمكنلاش ديرها. الوغ افوار ان كوبان، قلت لها تي انكور جون، قلت لها كون تو اورا 20 ans وملي تكون عندها 20 ans ديك الساعه تيحلق. قلت لها كون تو اورا 20 ans tu pourras l'avoir، قلت لها اي طون امورو سي لا بيرسون افيك كي tu vas te marier. دونك متي تعرف ماشي تقول لها لا بوكو تعطي ان امورو تي انكور بوتيت تي انكور جون فو با دير سا، لا ماشي غادي تغوتي لها صافي ان شاء الله ملي غتكبر tu peux le faire. مي دابا قلت لها vous êtes encore des enfants faut pas penser à ça، خاصكم تفكروا في قرايتكم، خاصكم هذا. المهم جو سي با جي ليمبرسيون اني كندخل ونخرج في الهضره، مي فوالا. المهم انا شوف انا لي بوين اللي عندي اسونسيال في ليدوكاسيون. ديجا بعد حنا اول حاجه سي الدين، ما تنساش دينهم وتربيهم على دينهم، يقراو العربيه يحفظوا القران، هضري معاهم العربيه في الدار. انا المهم كنحاول، واني المهم ملي كتجي كتهضر معاك فرونسي كتمشي كنمشيو في الهضره. علمي انه يكون عنده الثقه في النفس. انا باغ اكزومبل كنقرا مع ايناس لي دوفوار شي حاجه نقول لها تقول لي ماما جو سي با الفير، نقول لها تو بو الفير، نقول لها شوف تو دو افوار كونفيونس ان توا اي دي توا جو سوي فورت. زعما نقول لها قول جو سوي فورت جو سوي لا ميور جو سوي هذا، باش تكون عندها واحد الثقه في النفس. ديك اللعيبه تاع ال بو الفير، فهمتي؟ كتعطي هذيك واحد المهم واحد لينيرجي ديك ملي كتقول غنقد ندير غادي ندير هذا، راها كتصدق. تعطيها الثقه في النفس ديالها. ما تغوتوش على ولادكم حدا الناس، حدا الدراري الصغار بالاخص لو ميماج ديالهم، ما تهبطوش بهم. دائما ولدك كبري به حدا الناس، ملي دير الصبله ديك الساعه سيري للدار وغوتي عليه. بحال تنقولوا عضو بوس، ما تكونش صعيب بزاف وما تكونش مرخي بزاف، لان ديك الناس اللي كيرخيو ولادهم بزاف ديك كيفوضوا على جناب الوصالي بحال اللي كنقولوا. وصافي زعما انا هادو بالنسبه ليا هما لي بوين اسونسيال. وخلاص حنا بحال اللي قلت لكم حنا اللي ساكنين على برا، عندنا داكشي صعيب دو فوا عليكم نتوما. وصافي هادشي اللي كاين. يمكن تقولوا لي راه حنا عندنا صعيب، مي انا كيبان لي صعيب اكثر، حيت عشت في المغرب وشفت
شفت دي تروك اللي كيدخلوا لكم للمدرسه. حنا من المدرسه ما كيدخلوا منها غير غير بزاف د الحاجات، غير ها سان نيكولا، ها نويل، ها هادشي كامل. فوالا، حافظوا على التقاليد ديالكم في بلادكم، ديال بلادكم في داركم. العيد بعيد وديكشي، واخا صراحه انا ما كنعيدش العيد الكبير، ما عيدتش هادي عامين، حيت كتجيني ما كايناش ديك لومبيونس نتاع العيد. انا بور موا العيد هو الجماعه، هو لا فامي، هو ديك الذبيح نتاع الحولي، هو اللي كتسلخ الحولي وكتهداك. حنا هنايا كيجيك ديك الحولي غير بوحدو طرف ديال اللحم، مي نوبيش سي اون ايرور، لانه في ديك الوقيته هاديك وسي سكو جو كونط فير ان شاء الله هاد العام الله يخلينا على خير. سي واخا داكشي غادي نعيدو، واخا يجي هذيك الحولي، مي غادي نعاود القصه نتاع سيدنا اسماعيل، سيدنا ابراهيم. فهمتي ديك لي زيفينمون ريليجيو ديالنا ما عندناش بزاف، عندنا 3 في العام، العيد الكبير والعيد الصغير، ولا عندنا غير 2، العيد الكبير والعيد الصغير. ديك لي زيفينمون ديالنا حاولوا تحتفلوا بهم، تعطوهم قيمه، باش شوف ماشي ما تكونش ما كتحتفل بالاعياد الدينيه مع صحاباتها وما كتسمعهم ها سان نيكولا هذا، تكون هي ما عندها حتى شي حاجه. نو، حنا ما عندناش سان نيكولا، عندنا عاشوراء. انا فعلا في العاشوراء اللي كنشري لي جوا انت، باش ما تكون ماشي باش هدا لهنا لهي، تكون قابطه داكشي ديالها. نقطه مهمه، خذوا الوقت باش تسمعوا لولادكم، ماشي تسمعوا لهم غير باش تغوتوا عليهم، تقولوا علاش درتي هادي وهداك غير باش تغوتوا عليه. لا، 4 ساعات في النهار من تخي من الخدمه جالسه في الكوزينه كتجمع الكوزينه، بنتك حداك وتحاول تعاود لك هكا، كتانستوري واحد لا كومونيكاسيون، اي او ميم طون كتعرفي التفكير ديالها وكتعرفي شنو كيدور لها في راسها. وفوالا سمعي لها ولا سمعي له، المهم سمعي لولدك. حتى هو غادي يحس براسو، مهم فهمتي ديك كبيبر كيجي كيعاود لك الجورني ديالو، شنو داروا صحابو وهذا. سانستور واحد لا كومونيكاسيون، واحد الثقه في النفس. وفوالا ماشي كنسمعوا لولادنا غير باش نغوتوا عليهم، ولا غير باش تقولوا لا، ولا تسمعي له غير باش تقولوا لا. نو. واحد الحاجه جديده انا اللي درتها مع ايناس، سي قلت لها تبقى تكتب لي، لما ملي تعلمات كتكتب شويه، بدات تكتب لي لا ليست دي كورس ديالها، شنو هما لي تروك اللي غتبغي لي شهوتات تاكلهم في السيمانه. ديك الساعات غتعطيني لا ليست دي كورس ديالها، غتكتبها لي في ورقه، وغادي نشاركها داكشي اللي هي شهوتها فيه. او ميم طون هانتينا درتي لها خاطرها وغتشري داكشي اللي هو واللي هي باغيه، وصافي. دونك نتمنى ان تكون هاد لا فيديو كنت شويه مفيده نكون فتكم شويه، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، موضوع جديد. فوالا بروبوزيو عليا المواضيع اللي تبغوا اننا نطرحوهم في القناه، ونطرحوهم، نبدلوا شويه شنو هكا ونوبه هكا، نديروا كلها خاطرو. ونتلاقاو في فيديو جديده وليت زعما عارف بحال كنهضر بالخليجيين، الجيم هضرتها ليا نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. سلامه.